أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واو زبر و همزة زير إي ذال ألف زبر ذا وإذا كاف نون پیش كن تا زبر تا وإذا كنت فايا زير في هميم زير هم فيهم فا زبر فا همزة زبر أ قام ميم زبر قم تا زبر تا فأقمت لام زبر لا ها پیش هو ميم صاد پیش مس له مس صاد زبر صا لام خلا زبر لا تا زبر تا له مس صلاة فا لام زبر فل تا زبر تا قام ميم پیش قم فل تا قم طا ألف مد زبر طا همزة زير إي فا زبر فا تا ميم دو پیش تم طائفة ميم نون زير من ها ميم پیش هم منهم ميم زبر ما عين زبر ع كاف زبر كا معك واو لام زبر ول يا همزة زبر يا واليا خا پیش خو ذال واو مد پیش ذو وليأخذوا همزة سين زبر أس لام زير لي حا زبر حا تا زبر تا همين پیش هم أصلحتهم فا زبر فا همزة زير إي ذال ألف زبر ذا فإذا سين زبر سا جيم زبر جا دال واو پیش دو فإذا سجدوا فا لام زبر فل يا زبر يا كاف واو پیش كو نون واو پیش نو فليكونوا ميم واو زير ميو واو زبر و را ألف مد زبر را همزة زير إي كاف ميم پیش كم من ورائكم واو لام زبر ول تا همزة زبر تا زير تي والتأتي طا ألف مد زبر طا همزة زير إي فا زبر فا تا دو پیش تن طائفة همزة خا پیش أخ را خڑا زبر را أخرى لم ميم زبر لم يا پیشيو صاد لام زبر صل لم و پیشلو لم يصلوا فا لام زبر فل يا پیشيو صاد لام زبر صل لم و پیشلو فليصلوا ميم زبر ما عين زبر كاف زبر كا معك واو لام زبر ول يا همزة زبر يا خا پیش خو ذال واو پیش ذو وليأخذوا حا ذال زير حذ را زبر را همين پیش هم حذ را هم واو زبر و همزة سين زبر أس لام زير لي حا زبر حا تا زبر تا همين پیش هم وأصلحتهم واو دال زبر ود دال لام زبر دل لام زبر لا ذال يا زر ذي نون زبرنا ود الذين كاف زبر كا فا زبر فا راو بشرو كفروا لام واو زبر لو تاغن زبر تغ فا بشفو لام واو بشلو نون زبرنا لو تغفلون عين نون زبر عن همزة سين زبر أس لام زر لي حا زبر حا تا زرتي كام من بشكم عن أسلحتكم واو زبر و همزة ميم زبر أم تا زرتي عين زبر تا زرتي كام من بشكم وأمتعتكم فا زبر فا يا زبر يا ميم يا زر مي لام بشلو نون زبرنا فيميلون عين زبرا لام يا زبر لي كام من بشكم عليكم ميم يا زبر مي لام زبر لا تا واو دو زبر تاو مي لا تاو واو لف زبر وا حازر حي دال زبر دا تا دو زبر تن واحدة ये तहज्जे पढ़ते हैं रवा وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें।
वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। आज की वीडियो में इतना, इंशाल्लाह मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।